يسعدنا اليوم أن نستضيف مصممة الأزياء المغربية الحسنية الخلطي التي تعرض قفطان بلادي هذه السنة واختارت الشعار ديالو مغاربة العالم. أهلا وسهلا بك. اهلا وسهلا بكم وبالجميع، شكرا على هذه الاستضافة ديالكم. حسنية الخلطي، كمصممة أزياء، وقتاش كانت التجربة ديالك، بداية التجربة ديالك كمصممة أزياء قبل ما توصلي تنتقلي للقفطان؟ قبل ما ننتقل للقفطان بديت en 1994 وخديت الدبلوم ديالي en 2001، وخدمت في عده دور للازياء بفرنسا ك Céline، Paul & Joe، Stefano Politi. ومن بعد كنت انا عندي داك l'ambition de faire ma marque. En fait، هذه هي l'ambition اللي كانت عندي، وبديت في فرنسا ب quartier des créateurs، le Marais d'ailleurs، راه معروف جهة باستي. خدمت تما pendant 3 ans ودخلت للمغرب لانه في الحقيقة بغيت نربي وليداتي في المغرب tout simplement. ومني دخلت لهنا كنت كندير الحقيقة القفاطن في الاول هي ليا، ومن بعد كلشي كيقول لي علاش ما تديرش تا علاش ما ديرش القفطان وهادي. و j'ai commencé à faire القفطان، وبديت باول عرض كان ليا هو عرض ازياء اللي كان ناجح ديال le thème ديالو كان على la nature، والعرض الثاني كان على الصحراء المغربية وعلى المراة الصحراويه، وهذا العام ان شاء الله على المراة المغربية اللي كتواجد بانحاء العالم. خلاك تختاري المرأة المغربية ومغاربة العالم، تهتمي بالقفطان وتقدمي لهم واحد إنتاج جديد في القفطان؟ هو باش كيما باش نحبب القفطان للمراة اللي كتكون عايشه على برا، لان كتبغي حتى هي تكون هي مغربية ولكن كتنطابع بالطابع الفرنسي ولا الطابع الاوروبي ولا الطابع الامريكاني. وهاد l'idée هادي جات انه القفطان كناخذ منه des ثقافة ديال فرنسية ولا ثقافة امريكية باش نزيدها القفطان، باش المراة تزيد تحب هذا القفطان وتزيد تلبسه، فعوض ما تختار la robe de soirée تختار القفطان المغربي اللي bien sûr هو تراثنا وفيه مزايا كثيرة اللي حنا كعاملين بهذا المجال كنقدر وكان الصناعة ديالنا التقليديه، لان الصناعة التقليدية باش ما تنقارضش بحال انقرضت في دول اخرين، اننا نحببوه بزاف الناس، باش كل ما تحبب وكل ما تطلب كل ما داك الناس كيزيدوا يخدموا وكتزيد الصناعة تبقى وتزيد تعطي احسن. هو قسمناها على اربعه، قسمنا على l'Europe، l'Amérique، l'Asie et l'Afrique، و chaque pays خدينا منه، خدينا ستة ديال البلدان، خديت ستة ديال البلدان، يعني غيكون بحال دابا ستة les tenues في l'Europe، ستة les tenues في l'Amérique، وستة في l'Asie، وستة في l'Afrique. ستة مثلا، كل واحد عنده واختاريت ستة لان اللي جيت نخدم على جميع الدول غادي تجي واحد 100 collection، 100 tenues، donc j'ai essayé de prendre فين تيكونوا اكثر ولا شي المدينة اللي خدمت عليها اكثر. Voilà، هادشي علاش اختاريت. بحال دابا هادي على l'Égypte، هادي c'est de la soie، هذا c'est le tulle brodé et orné de strass، هنا c'est brodé. La coupe كيما شفتي c'est pas ce qu'on a l'habitude de voir، donc جاي بحال شكل الفراعنة اللي تيكون عندهم داك الحزام هكا القدام وتيكون عندهم داك la partie هنايا سميتو و une partie هكا بحال الشكل ديال بحال قلتي une robe de danse. Voilà، هادي c'est de la mousseline de soie، هذا c'est satin de soie، هذا c'est le tulle brodé et orné de strass Swarovski en soie. Ça c'est السفيفه ديالنا البلدية ديال سميتو، هادو c'est les strass Swarovski، هذا c'est un tissu اللي qui est brodé à la main. Voilà، هي c'est la coupe qui change par rapport au caftan qu'on a l'habitude de voir. Voilà. كاين la partie Amérique حتى هي اللي ما شفتش، mais bon، c'est pas grave. Voilà. Donc كاين خدينا ديك la partie Europe، هذه la partie Afrique، وشفنا la partie Asie. وهنا ناخذ par exemple une partie، par exemple Amérique. ناخذ، je vais vous choisir celle-là. Voilà. هادي c'est pour le Brésil. Voilà. نتوما c'est avant-première، donc نتوما راكم شتيو قبل الناس كلهم. امريكا اللاتينية عندهم مثلا، حيت هما مشهورين بال perroquet، donc و les couleurs ديال سميتو. Voilà، هي كل قفطان كيمتاز بواحد الخاصية ديالو، يعني ما كاينش واحد التكرار. بحال دابا ملي كتشوف هذا تشوف الاخر، هي la couleur اللي كتبدل ولا هي هو كاين واحد tout un changement à chaque fois. كاين une tenue qui sort، c'est tout un monde à part، un style à part، un truc vraiment qui appartient à هذيك la tenue. D'ailleurs، أنا toutes mes créations ولا toutes mes défilés، c'est toujours comme ça. J'ai jamais eu de répétition في les modèles، ولا تناخذ بحال دابا هي هاد le style وتنبقى غادا عليه en dégradé de les couleurs ولا la même coupe، هي تنبدل هي les، non، c'est vraiment un changement total par rapport à chaque tenue. D'ailleurs، الا شتي دابا ياك شتي يلاه اربعه، وحده ما تتشبه الاخرى، يعني لا في la coupe لا في la couleur. Voilà، عندها الخاصية ديالها، بان كل امراة عندها الخاصية ديالها، donc خص la tenue حتى هي تكون عندها خاصية ديالها. دو شي وحده par exemple من l'Asie، ناخذ لكم par exemple هادي c'est une tenue asiatique. Donc اللي فيها les manches asiatiques، le style ديال le col هنا، c'est un col. Donc j'ai essayé de produire pratiquement بحال قلتي la tenue traditionnelle ديالهم mais en caftan. Donc comme ça، c'est inspiré من سميتو، pas خليها. Voilà، donc تتجي مشدودة من هنا، مشدودة من هنا. Vous avez le dos qui est comme ça avec les plis. Donc هذا c'est du brocart، ça c'est de satin de soie imprimé، وهذه السفيفه ديالنا bien sûr في المغرب اللي مخدومة باليد. Voilà، ان شاء الله كنتمنى انه ينال اعجاب الحاضرين bien sûr. وهو حنا كمصممين ملي كتاخذ un thème ولا كتاخذ un style، ça nous permet de travailler une autre matière ولا une autre coupe، ولا بحال دابا بحال هادي c'est le style écossais. Donc j'ai pris le tissu ديال bien sûr à carreaux qui rappelle tout de suite هذا، وهذه كلها تخدمات باليد. En fait، c'est comme ça انا que je travaille. Je sais pas comment كيفاش غتكون la tenue، تنبداها في الاول. Par exemple هذا c'est واحد لاصق في واحد في واحد في واحد، هادو c'est des petites bandes en velours que j'ai travaillé، والظهر ديال la tenue هو هذا. Voilà. Donc ça, tout ça، c'est travaillé à la main et c'est travaillé sur le buste. Donc ça، c'est des choses qu'on peut mettre par exemple au lieu de mettre une robe، de mettre ça comme ça، c'est très joli aussi. Voilà. هذه c'est la partie Europe. نتمنى انه ينال اعجاب الجميع وانه يكون على المستوى اللي باغية انا ان شاء الله، وان المجهودات ديالي اللي درت ما تمشيش سوده.